السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل حلا طبقات البسكوي والشوكولا، حلا بارد من دون فرن ومن دون كريمة. كتير سهل ولذيذ ومكوناته متوفرة بكل بيت. وقبل ما نبلش الفيديو، للي عم يسألني عن صفحتي على الانستغرام وصفحتي على الفيسبوك، هحط لكم الرابط بأسفل الفيديو بصندوق الوصف حتى تتابعوني على الانستغرام وعلى الفيسبوك. يلا نبلش بالفيديو ونشوف المكونات. اول شي بدنا نعمله، بدنا نجهز اول طبقة من البسكوي بالصينية كرمال بس يجهز معنا الخليط ويجمد. دغري نصب اول طبقة وما نطول كتير بان نصف البسكوي. عم بستعمل هون هيدا النوع، بيلزم لنا باكيه من البسكوي السادة وزنه 200 جرام. فيكن تستعملوا النوع اللي متوفر عندكم. هلأ بالطنجرة بس من دون ما نحطها على النار، بعدنا عم نشتغل على البارد، حطيت 5 أكواب من الحليب السائل بحرارة الغرفة. ضفت عليهم ملعقة كبيرة مليانة تكون منيح من نشا الذرة، بالإضافة لكوب من الطحين أو الدقيق. بدي ضيفهم على الحليب وبدي اخفقهم منيح مع بعضهم. لازم يكون عنا الخفاقة اليدوية الويسك كرمال نخفقهم بشكل منيح، حتى شوي شوي نخفف التكتلات. وهلأ بدي ضيف عليهم تلتين الكوب من كاكاو البودرة غير المحلى، يعني 2/3 من الكوب، بالإضافة كمان لتلتين الكوب من السكر. هلأ بنخفق شوي. طبيعي يكون عنا تكتلات من الطحين ومن الكاكاو على الحرارة، ومع الخفق المستمر حيبطل عنا أي تكتل، بس ضروري على البارد نخفق شوي حتى نخففهم قد ما فينا. وفيكن إذا عبالكن تريحوا راسكن، فيكن الدقيق أو الطحين تخلطوه بشوية حليب قبل ما تضيفوه كمية كاملة على الحليب السائل. فيكن تخلطوا كمية خفيفة من الحليب على جنب مع الطحين حتى يصير عندكن مزيج خالي من أي تكتلات. وفيكن تكملوا بهيدي الطريقة. الطريقتين بيعطونا نتيجة منيحة. هلأ حطيتهم على نار هادية لمتوسطة وبدي اخفق بشكل مستمر حتى يتجانسوا مع بعضهم وحتى ما يضل عندي اي تكتلات. هلأ كمان بهيدي المرحلة فيكن تذوقوا، فيكن تزيدوا الكاكاو، فيكن تزيدوا السكر اذا بدكن، بس ما منزيد الدقيق والنشا بهيدي المرحلة. بس فينا نعدل بالكاكاو وبالسكر، يعني بالحلاوة وبطعمة الشوكولا. لحتى نوصل لهيدا القوام بدنا قوام تقيل على بعضه، هيك كامش على بعضه وما يكون رخو. هلأ طفيت النار، واخر شي منضيف ملعقة كبيرة من الزبدة. اختيارية، فيكن تستغنوا عنها بس بتضيفوها اذا عبالكن تعطي قوام كريمي اكتر. بخلطها منيح مع المكونات. هون ماني مضوية النار، بتدوب على الحرارة حتى تدوب بشكل كامل وبتصير جاهزة عنا. هيدا القوام اللي بنوقف عليه قوام تقيل بس مش كتير تقيل ومش رخو، لانه هسه كمان بده يجمد معنا بعدين بس يتبرد. وهلأ بدنا نصب الخليط على دفعات فوق طبقات البسكويت. شايفين ليش حضرنا اول طبقة من البسكوي اول شي؟ كرمال دغري هو وسخن وإسا ما عم يجمد نكسب وقت اكتر ونحط اول طبقة. خاصة انه بالصينية بدنا نكسر الاطراف اوقات على جنب، ما بتساع قطعة بسكوي كاملة، فبتكون اخدت ايدنا على الحجم يلي بدنا نكسر فيه البسكوي. هيك دغري الطبقات اللي بعدها بتكون اسهل علينا. كل ما نخلص طبقة من الشوكولا منحط فوقها طبقة من البسكوي بهيدا الشكل. منوزع طبقة الشوكولا بشكل منيح ومتساوي ومنكمل على نفس الترتيب حتى تخلص الكمية كلها عنا. منحاول قد ما فينا ان نسكب كل طبقة تكون متساوية مع التانية. مش مشكلة يكون في شوية فرق، بس قد ما فينا منحاول نخليهم متساويين. هلأ خلصت كل طبقات البسكوي، واخر طبقة هي طبقة خليط الشوكولا. بنوزعها كمان بشكل كامل. هلأ حاتركها حتى تدفى بحرارة الغرفة، ما دغري منفوتها على البراد. نتركها حتى تصير حرارتها قريبة لحرارة الغرفة شوي وتدفى، بعدين بنصير فينا فوتها على البراد. وقبل ما بردها حزينها مشان دغري التزيين يلي بدي حطه يلزق بشكل اسهل قبل ما تجمد الطبقة بشكل كامل من فوق. عندي هون بسكوي على شوكولا مطحون وبسكوي سادة مطحون حزين فيه. فيكن تزينوا بأي مكونات متوفرة عندكم. بسكينة حأعمل تعيير خفيف للطبقة من فوق وأقسمها لأربع مربعات. كل مربعين مقابلين لبعضهم حزينهم بالبسكوي اللي من لون واحد مثل ما شايفين. هلأ بالبسكوي السادة بنحط على المربع بنوزعه بالتساوي بشكل كامل، واثنين الباقيين بالبسكوي تاع الشوكولا المطحون كمان.
هيك تزيين بسيط بمكونات متوفرة عنا بتغير من شكل الحلو اللي عم نعمله، بتعطيه شكل كتير حلو للتقديم. هلأ بعد ما زيناه حنفوته على البراد لمدة ساعتين على الأقل، وكل ما بردناه أكتر كل ما أفضل وعطانا نتيجة أطيب وتماسك على بعضه أكتر كمان. وهلأ بعد التبريد صار جاهز للتقديم. منقدم هيدا الحلا هو وبارد بيكون متماسك على بعضه وجامد على بعضه كمان كقوام. شايفين كيف قوامه حلو متماسك وطعمه كتير لذيذ وطريقته كتير سهلة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو لليوم، بتمنى منكم تجربوه تعطوني رأيكم فيه. صحتين وهنا.